تعرفوا شو هو الجزء الوحيد من الجسم اللي لو صار له أي ضرر ما بصير له أي ترميم أو إصلاح ذاتي من الجسم؟ هو الأسنان. تخيلوا سبحان الله، أي جزء من الجسم بصير له ترميم، مثلا جلد لو انجرح بصير له ترميم، مش شرط يرجع زي قبل لكن بصير له على الأقل ترميم أو إصلاح. لكن الأسنان مجرد ما تضررت ما بصير لها أي ترميم، زي مثلا التسوس لما يروح جزء من السن ويخرب ما برجع. بالتالي ديروا بالكم على أسنانكم، كثير مهم هذا الإشي وما تنسوه.